Oui خاوتي، السلام عليكم. اليوم جيناكم فيديو جديد من قناة وسيم ديكو. بعد الغياب الطويل والسحب على القناة رانا ولينا لكم خاوتي، جبنا لكم محاكي ال gargoté، تجربة اللعبة هذه اللي راهي دايرة ضجة في التيك توك خاوتي. شحال من gamer سياها وجينا اليوم نسيوها، نعطيكم راينا ونعطيكم الشرح الشباب لهذه اللعبة، شرح مفصل لأي حاجة تخص اللعبة، ونعطيكم كيف نطلعوها. واللي حاب يطلعها خاوتي، اللي حاب يطلع هذه اللعبة يلقى تحت في الوصف رابط ال link تاع الديسكورد تاعي تاع ال community، انيتي community خاوتي، serveur جديد. تدخلوا تخيروا les rôles gaming وتلقاو room اسمه محاكي gargoté، تدخلوا تلقاو ال link. هذه خاوتي تاع ال PC، اما تاع التليفون خاوتي راكم تلقاوها في جوجل بلاي، اكتب محاكي gargoté يطلعها. Bon خاوتي، اول حاجة عندكم هنا الصوت هكا شاعل طفي، يعني طفيتو شاعل. عندكم الحساسية شحال تولي خفيفة اللعبة، la souris، وهنا عندك تفتح حانوت جديد، هنا تغلق اللعبة، وهنا كمل منين حبست اللعبة، نكملو وين حبست. Bon خاوتي، تحية كبيرة لهذا اللي خدمها، نتمنى يزيد يطور أكثر. خاوتي غرداية من تصاور fast food. وخاوتي اول حاجة عندكم غنية يا رايح وين مسافر مع الكليب او clip vidéo تاع هذا ميلفي نواري طلبني ليه. الراديو تقدر تطفيه، تجي لله تكليكي عضلة في ال PC تاعك. اول حاجة راح ننصح اللي خدم اللعبة، عندك هذا الحانوت complet شباب، تحية كبيرة. عندك شوف عندك هذا ما يمشيش، زعما نقولو دير عضلة وما يتفتحش. ننصحك مع الوقت مع التحديثات القادمة تطورو وديرو تفتح وتبيع مشروبات شربات ولا. وهنا عندكم خوتي الحانوت يتفتح، عندك ما تقدرش تخرج، معليش ما هذه normal. Bon عندك الحاجة الثانية في النصائح، ديك الزبون يستنى شوي، ماشي ثم. واش خويا اللي قلنا واحد ساندويتش كاران مع مايونيز. ها شوف كون نروح نطول شوية يروح، تما زيد له شوية في الوقت تاعو اللي يستنى. راكم خاوتي شفتو كي شرا خرج. ننصح اللي خدم اللعبة ثاني التطويرات القادمة ما باكش دير اللي يشرو، زعما كاين اللي يشري يجي ياكلها هنا وكاين اللي يدير à emporter كيما خصها. معلم مانيش تندى ساندويتش. قدام على هريسة تاكل الراحت، روح هيا. قالك تقدر تشري صواح جدد خاوتي، عندكم هنا صواحاتكم في الحانوت، لما يجوز الزبائن ويروحو يبداو غالق. دوك باه طيب عندك تريسيتي، تريسيتي انا اللي نخلطها تجي لك شغل بالاخر essentiel. عندك المقلة يعطوك وحدة كي تبدا بيض، انا شريت له هذه الزوجة. عندك طيب الكبدة زعما وطيب frites omelette، وهنا طيب الكرام في ال four. وقت باه طيب frites omelette تجي للمخزون تشري البيض هكا وتشري البطاطا وتقدر طيب على حسب الكمية اللي عندك، تخلص الكمية تجي تشري. عندك مايونيز هريسة. باه طيب بالكرام لازم لك الحمص، الخبز هاهو نزيدو نشرو، عندك الكبدة بحال خلاص. وننصح صاحب اللعبة هذه بطيب خاوتي الماريني لازم لك دجاج. كاينة حاجة انهم الزبائن يجو يشرو ما يدوش كاع الماريني، ما يشروهش، يشرو كبدة frites omelette وكرام. Bon دوكا ثاني واش عندكم خاوتي؟ عندكم هنايا ال PC، تريسيتي تخلصها من كي تخلص لك تجي تخلص. عندك هنا تشري قلاية ندير 45,000 تقدر تقلي فيها، وعندك four إضافي نشرو four نزيدو نطيبو الكران. Bon عندك جوجل منافسة، هذا زعما انا شحال راني بايع شحال راني مدخل، الشيف برما شحال هو بايع والشيف سليماني. هنا عندكم جوجل، جوجل واش فيها اساطير، ايوا هما اللي مدوا الاراء تاعهم في اللعبة اللي هو دايرهم. وخاوتي دعموا اللعبة، قالوا لي تبيع الماكلة كاينة منها سليماني مانانوك شايف نديرو الطبخ. ودوك تزيد هاي كاين 17، عندك كيف تولي 18. ايوا نفتحو الحانوت خاوتي، خليكم تستمتعو خاوتي، خليكم تستمتعو. وهذا هو حانوت. وعندك زعما واحد كي تغلط له في الساندويتش تاعو ترميه في la poubelle، لازم تقيسو. السلام عليكم الرايس، معليش تريق لنا ساندويتش كبده. هاو قال لي مع مايونيز، نسي نديرو له مع هريسه. اتم واش يقول لي، اتبع. اخفس الرحلة خويا، عاودي هذه ماشي تاعي، عاود شوف. شفت، قال لك هذه ماشي اللي دومونديتها، عاود شوف، عاود تخدم له وتبيع نعيشو غاية، فاهم؟ اللهم صل على محمد عليه الصلاة والسلام. bon، طيبو ال terrain ما بديت وخاوتي، نزيد نصح باللعبة، كي يجي واحد يشريه انا هاكا، ما يجيش غير واحد. في الطريق قبل ما يجي غادي. قبل ما يجي الغاشي هذيك كبير. ربي يعاون خويا. صح، شو ننصحك فيها هنا، ماكش تزيد لنا، ما كي تجي يشري راهم يجوك شغل بالواحد، ديرهم يجوا بالزوج بثلاثة، شغل دوك انت باه تستمتع، شغل لازمك تكون خفيف، طق طق طق، تريقل دخل البهجة، فهمتني؟ ماشي تجيك هكا بالواحد، راهي شوي ناقصة ها. السلام عليكم خويا. parce que ريقل ريقل ساندويش. انت مع المايونيز. الله يحفظك الشيخ، والله الساندويش يعطيك الصحة. صح، شفت، دوك هاو يجيب الواحد يخرج، ما تستنى شوي باه يجي، ديرها زعما يجي واحد مورا يزيد يجي واحد، la chaîne، قول باه صح عندك la chaîne وتبيع ب la chaîne. واو، عندك هنا الاسعار، كاين 4500، frites omelette 500، كبده 30 marinée 25. خويا كاسكروط كيران مع المايونيز، هاي الله يربح. كل ما تطلع في المستوى تفتح صوالح جدد يزيدوك الدراهم. نزيد ننصح، تقدر دير توسع الحانوت، تعرف تبدل مكان القلاية، اسمها قلاية. هيا خويا تهلا، الساندويش كاسكروط في الطريق قبل ما يجي غادي. ما ماركيتوش حاجة خوتي. ربي يعاون. ما راني قلت لكم واحد مشري ها 505، طيبو frites omelette compteur، ها كل ما طيبت تنقص، شحال راهي؟ 842، عندك كيف تنقص ريسيتي، دوكا نقصت. السلام عليكم، واش خويا اللي قلنا واحد. كران مايونيز مايونيز. بارك الله فيك. شوف هاي 342، طيبو زوج كبد 330، شتو كيف تنقص؟ كل ما تنقص تخلص لك، تجي تخلص هنا ريسيتي. انتو خاوتي هادي حاجة واقعية جيجي. هيا خويا تهلا، كاسكروط الساندويش في الطريق قبل ما يجي غادي. مع هريس. هيا في حق. نمشيو غاية، فاهم؟ فهمتو خوتي؟ سما لازم يديرك شغل على الأقل يجوك ثلاثة من ذاك ربعة، باش تلعب خفيف وديرهم يستناو شوي، ما يطولوش بزاف. السلام، واش حالك؟ تبدا معاك. خف روحك شوية، تعرف تخدم. روح خدمة راهي مزيرة، راني نعرف. هيا. تربح. بارك الله فيك. فهمت العزيز؟ تما ديرها تاع ديرو يستنى شوي، دير لنا la chaîne، كاين اللي ياكل emporter، كاين اللي يروح، دير لنا تقدر زعما نقولو انا دوك هادي نحب نبدل الديكور تاع الحانوت، هادي نجيبها من وهاديك نجيبها من، درني la caisse. والشيخ ريقي كيما موالف. oui الشيخ، شغل زعما انا موافيش لي هذا تلقى اسمه كاسكروطي هاي frites omelette. خفت الرحلة خويا، راك طولت شوية. لي والله ما على بالي، ما عرفتش. هيا الله يحفظك خويا. يا صح، زعما دوك نقولو la caisse انا راني حاب نبدلها، هذه نجيبها من وهذه نجيبها من، ولا ندني ال four، زعما نقول راني حاب ندني ال four، لا لا، تقدر تبدل بلاصة الراديو، تبدل اللغنة. هيا خويا تهلا، الساندويش في الطريق قبل ما يجي غادي. كيران مع الهريسة، خواتي، كيران راح لي ساندويتش، هاي تربح تربح. المخزون تركيات راح يخلط لي المايو بطاطا. خوتي كي تجي تخرج هاي واش دير؟ عضلة e-shop، كمل هكا كما طيب الفريت، تكمل حفظ اللعبة، تم معاهم تقدم اللعبة. تعرف تخدم وراك الحالة وتعرف. يا ودي طلعت راسك. الله فيك. خوتي حفظ تقدم اللعبة، تخرج تعاود تدخل تلقاها هنا. والله وننصحك فيها، نشوف اللي تخدم في اللعبة، كون دير خروج تخرج لي اللعبة تكيتي، يعني ماكش تقدر تزيد دير، الا تقدر تزيد دير لنا خروج شغل تخرج ماشي من اللعبة كاع، تخرج من ال partie، فهمتني؟ وتعاود تدخل، هذه حاجة شابة كون ديرها. كنا هنا بيع المشروبات كربات ما باليش ولا شابة خوتي. هيا خويا تهلا، الساندويش في الطريق قبل ما يجي غادي. كران مع الهريسة. هيا في حق ما طولت. طولت، اروح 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 اروح، تخلص ما سكتي، امشي امشي. ديرو terrain مقلة كبدة طيبو frites omelette كيران هاي طيب الماكلة الزبون ودي. السلام عليكم، واش خويا؟ كبدة مايونيز الريق العزيز تربح عيشو غاية زائد 1000. وكي تخرج خاوتي ما نصحكمش تاخذو تقدم لعبة تجي ديرها كخروج، ديرها واخرج. خاطش انا دوك كي درت مقبل حفظ اللعبة، حفظ لي التقدم تاع مقبل في تاع هذه. دوكا كي درت دوكا زعما انا راني حفظت هذه اللعبة، راني حفظت التقدم. دوك نكمل نبيع ومنا وما نديرش حفظ تقدم اللعبة ونخرج ما تكملش، او تحبس لي ندخل نلقى روحي هنا. تما كي تجي تخرج عندك حفظ اللعبة. السلام عليكم خويا، ريقل ريقل ساندويتش. frites omelette مع قال مايونيز تاكل الراحة. يا عبد الله يحفظك الشيخ. صح. شو واش ننصحك ثاني؟ قلت لك تبدل الاماكن تاع هادو زعما ودير لنا اماكن la poubelle دوك تاع خبز بيناتكم زعما la poubelle هي صح تاع كرانطيطا ومن هكا، بصح زعما نقولو دير لنا تقدر تبدلها نحطها لهيه ولا هنا مليح. الشيخ ريقل كيما موالف. كلام مع عيسى اه كاع شنو عندي خوتي. هاي تنشوفو المنافسة، هاي قالوا لك تبيع الماكلة كاينة منها 71 مبيعات خويا. شكون سليماني انسى توصل بالي انسى توصل كاين من هيه. شكون هذا؟ هيا خويا تهلا. دير ساندويتش كبدة. قال لي كبدة عن بالك خلاص كبدة مع الهريسة. شكون ياكل كبدة مع الهريسة؟ يكون مليح يكون مليح يكون مليح. روان نعطيك باطل يكون ليط هو الغليط هذو يا خوتي رانا عايشين طيب بالكبدة طيب. oui الشيخ كيما موالف كيران مايونيز انت هذا تاع وش غير كيران مايونيز تلقى اسمه مصطفى تلقاه ياكل غير قرنطيطة. عبالي بلي لو جا حيشري frites omelette ولا كان كبدة شحال عندي كبدة معلم عليك تاني sandwich. frites omelette مع مايونيز. صح. خاوتي ونصحكم ديما دير كي واحد دير يطيب دير منا كبدة ومنا frites omelette منا طبخ. السلام عليكم. parce que واحد frites omelette مع الهريسة. خاوتي ما تعرف سبورتي تروح معايا. خاوتي ما تعرف بالك تقدر توسع الحانوت، لازم شغل تكون مطور في اللعبة وانت ما تقدرش تعرف. donc انا راني جديد نقدم النصائح تاعي. الزبون ودي. خويا خويا ها بروتين ها بروتين alors بروتين. السلام عليكم، واش خويا قلنا واحد واحد الصباح واحد العشيه قلنا على حديث قالوا لي عمر بالخاوي بالخاوي نعمر. سكروط هريسة كبدة مع مايونيز. ايا بارك الله فيك. والحقرة صاحبي الحديد والحقرة. خوتي اللي حاب يطلع اللعبة ما تنسيوش تحت كاين في الوصف ال link تاع ال serveur Discord، ادخلوا ودخلوا serveur community. معليش ما قال ما عرفتش ادخل serveur community وروح لل ticket خوتي، افتح ticket ولا في الشات هما يورولك خويا ماكش مشكل. السلام عليكم. كاسكروت مع الهريسة. يا عبد الله يحفظك الشيخ. على صح يعطيك الصحة باينة. هنا موت الهيه هاي كون هنا رب هنا موت الهيه. هنا نبيعو الشربات يا الشيخ، لا ترمي الزوبيا هنا قال لك. السلام عليكم، واش خويا قلنا واحد رجلي العزيز رجلي البتة وقات المستوى تطلع له سهلة هاي مليحة اللعبة. هاي بطاطا واش عندي هاي خلاص مايونيز الخبز الخبز كاين frites omelette على هيك تربح. ودير لنا ثاني زعما نقولو كيف هذاك فاهمك. نتمنى صاحب اللعبة يشوف هذا الفيديو مع سبورت شوب. كما يقولوا هنا راديو كي دير هكا عضلة او دوك يشعل الراديو. شوفوا شفت تما تشغل الراديو. ننصحك عملك كيف ديرو هذا لا ولا تكليك عليه في التليفون ولا مانيش عارف، تروح تبين اب تجيك باللي تحط ال link تاع الغنية، ال link تاعها تجيبو من اليوتيوب، فهمت كيفاه؟ تدخل اليوتيوب، تكوبي ال link، تحطو ودير start، تقدر تنقص الصوت، تقدر تزيدو. هذه عفسه بزاف شابه وتساعد، فهمت؟ وكل غنية نقولو زعما بالك تطلع مع الكليب تاعها هنا ولا هنا. ديرنا اخبار على الحانوت تاع الكركوطي، زعما ديرنا شغل ما نفهمك زعما تاع المنافسة في التلفزيون، فهمتني كيفاه؟ زعما نقولوا باللي الشاف برما زعما يهضر في التلفزيون منا، ولا ديرنا زعما شغل اللي راهو الاول في الماكله، منافسه. خاوتي، هذه اللعبة ولا غير بالسيف ما لقيتها، وما واحد ما قلت له وريها لي ولا ريشيرشيت جوجل، طب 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 منا جبتها، سيتها دخلت. هيا خويا. سميت تشري طوموبيل ما عرفت تربح. ماريني كاع ما يشفاو، معليش. السلام عليكم، واش خويا اللي قلنا واحد؟ صحيت زين. ونصيحة انك تقدر تزيدها، دوك هو كي جا شرا قال لي عطالي ساندويتش ريقل واحد، شغل ما كملش، قال لي كارل مع مايونيز ولا مع الهريسة ولا شي شري. شوف شوف. معلم عليك انت ساندويتش. ساندويتش شات ما كملش، قال لي واش من ساندويتش، كبده مع هريسة. هاي تربح. في حق ما طولت، ان شاء الله يكون. روح على عزيز، خدمة مزتهم بالك ما عندك ولا طولت وعندك. خاوتي، نديرو واحد اللعبة ونغلقو الحانوت، نبيعو لهذا ونغلقو، معليش. هاي هاي. السلام، واش شريت حالك؟ طوموبيلات مع مايونيز. روح شوية. ما والو. خدمة وراها مزيرة الحالة، صحيت زين. صح، ما هو اهرب اهرب تخت مات. ايوا صاحب هذا اللي كان يقول لي هكا اخرج، هاي غلق في وجهه. المهم خاوتي، ما تنساوش ديروا لنا اشتراك في القناة وتعليق رأيكم في الفيديو أو في اللعبة و like وزر الجرس. خاوتي، اللي عنده لعبة شابة يقترحها علينا، الفيديو الجاي ممكن نصور لكم عليها، يحط لنا اسم اللعبة ولا مانيش عارف هكا، ونصور لكم على أي لعبة شابة تعجب الناس. المهم خاوتي، تهلاو وما تنساوش تدعموا خوكم ومرحبا.